الجماعات اليهودية المنقرضة والهامشية هي تلك الجماعات اليهودية التي لا تنتمي إلى أي من الجماعات الأساسية الثلاث: الإشكناز والسفارد ويهود العالم الإسلامي. ويلاحظ أن الجماعات الثلاث الأساسية تشكل ما يزيد على 98%، ويمتد وجودها إلى عدة قرون، ويستمر حتى الوقت الحاضر. وتدور الجماعات الثلاث في إطار اليهودية الحاخامية، كما أنها تنتمي إما إلى العالم الغربي أو العالم الإسلامي. أما الجماعات المنقرضة والهامشية فهي جماعات اندثرت تماما أو على وشك الاندثار، مثل الخزر والمارنو والسامريين والكرمشاكي ويهود الصين، أو جماعات صغيرة للغاية مثل العبرانيون السود ويهود كوشين. كما نلاحظ أن معظم هذه الجماعات الهامشية قد انفصلت عن تيار الجماعات اليهودية الأساسي، وأحيانا عن اليهودية الحاخامية مثل الدونمة ويهود مانيبور ويهود الصين والفلاشأ والقرائين. ويلاحظ أن الجماعات الهامشية هذه، نظرا لانفصالها عن المراكز الدينية والثقافية اليهودية الكبرى، قد استوعبت عناصر اثنية ودينية من محيطها الحضاري بشكل ملحوظ، وانفصلت عن أي معيارية يهودية. وتكمن أهمية دراسة الجماعات اليهودية المنقرضة والهامشية في أنها تتحدى النظام التصنيفي الصهيوني الذي يصنف كل أعضاء الجماعات اليهودية باعتبارهم يهودا بطريقة اختزالية تبسيطية. وهنا نستعرض بعض هذه الجماعات. جديد الإسلام مصطلح إيراني بمعنى المسلمون الجدد، ويشير هذا المصطلح إلى اليهود المتخفين الذين أرغموا عنوة على اعتناق الإسلام في إيران في القرنين السابع والثامن عشر، فأظهروا الإسلام وأبطنوا اليهودية. ويشير المصطلح على وجه التحديد إلى أعضاء الجماعة اليهودية في مشهد، والذين اضطروا إلى اعتناق الإسلام إبان حكم أسرة الكاجار عام 1839. ولا نعرف شيئا عن مصير اليهود الذين اعتنقوا الإسلام عنوة في القرنين السابع عشر والثامن عشر، والظن الغالب أنه تم استيعابهم في المجتمع الإسلامي. أما جماعة مشهد فقد احتفظت بهويتها ولم يتزاوج أعضاؤها إلا فيما بينهم، ثم هاجر بعضهم إلى القدس عام 1890. أما بقية الجماعة فقد ظلت في مشهد حتى أواخر الأربعينيات من القرن العشرين، وكونت جماعة اقتصادية مستقلة. تشويتاس من كلمة تشوية، وتعني لحم خنزير بلهجة جزيرة مايوركا، إحدى جزر البالياريك التابعة لإسبانيا. غير أن هناك نظرية أخرى تذهب إلى أن الكلمة مشتقة من كلمة تشوهين، وتعني يهودي بلهجة الجزيرة. وهم من أهم جماعات المارنو التي استمر وجودها حتى الوقت الحالي في جزيرة مايوركا. وأعضاء هذه الجماعة يعملون أساسا بالتجارة وصناعة الحلي الفضية، وقد فقدوا كل علاقة باليهودية، ومع هذا فهم لا يزالون يحتفظون بعزلتهم وهويتهم الخاصة الباهتة. ولا يعرف عددهم على وجه الدقة، وإن كان لا يتجاوز 200 أو 300. وقد هاجرت أعداد منهم إلى إسرائيل وتم تهويدهم واستوطنوا فيها، ولكن التجربة فشلت فعادوا إلى مايوركا. تستخدم كلمة رومانيوت للإشارة إلى الجماعة اليهودية داخل الإمبراطورية البيزنطية في آسيا الصغرى وشبه جزيرة البلقان. وكان الرومانيوت يسمون أيضا الجريجوس، كما تستخدم الكلمة للإشارة إلى نسلهم ومن ورثوا تراثهم اللغوي والثقافي. وكان الرومانيوت يتسمون بأسماء يونانية، كما كانت معابدهم تعرف بأسماء يونانية أيضا. وقد تأثروا بعمق بالتراث اليوناني وباللغة اليونانية التي أصبحت لغة الصلاة في المعبد. وفي عام 1547 صدرت ترجمة العهد القديم باليونانية الحديثة واللادينو. ومع بداية القرن السادس عشر بدأ يهود السفارد يصلون لاجئين إلى الدولة العثمانية، وكان مستواهم الثقافي الرفيع، وخبراتهم الإدارية والمالية، واتصالاتهم العالمية تؤهلهم لاستلام قيادة الجماعات اليهودية في الدولة العثمانية.
الأمر الذي وضع يهود الرومانيوت في حالة دفاع عن النفس. وعلى أي حال فقد بدأت معابدهم في التناقص، وأصبحت لهجتهم اليونانية مقصورة على بضعة تجمعات يهودية متناثرة. وقد انتهى الأمر باندماج معظمهم في السفارد، وأصبحت اللادين لغة معظم يهود الدولة العثمانية. توجد عدة جماعات يهودية في الهند، من بينها بني إسرائيل في بومباي، ويهود كوشين على ساحل مالابار، واليهود البغدادية في بومباي أيضا، ويهود مانيبور على الحدود مع بورما. وقد بلغ عددهم عام 1947 نحو 26,000، أما في عام 1961 فقد بلغ 39,500، وهو ما يعني أن نسبة التكاثر بين يهود الهند من أعلى النسب بين الجماعات اليهودية. وقد تأثرت كل هذه الجماعات اليهودية بالبيئة الهندية وبنظام الطوائف المغلقة، وهي لا تنتمي إلى أي من الكتل اليهودية الثلاث الكبرى، ولذا فهم يعدون ضمن الجماعات الهامشية مثل الفلاشة ويهود كيفنج. ويلاحظ أن قبول اليهود في مجتمع ما واندماجهم فيه يؤدي إلى ذوبانهم وانصهارهم، ولكن يهود الهند يمثلون نمطا مغايرا تماما، إذ إن اندماجهم أدى إلى الحفاظ على هويتهم. وهذه مفارقة واضحة تعود إلى حركية المجتمع الهندي ذاتها، فهو مجتمع تعد القرية والطائفة المغلقة هي الوحدة الأساسية. ويلاحظ أن الهويات اليهودية الهندية آخذة في الاختفاء بسبب الهجرة من الهند، سواء إلى إسرائيل أو إلى غيرها من البلدان. كما أن الأجيال الجديدة من الهنود اليهود بدأت تتمرد على نظام الطوائف المغلقة تماما مثل جيل الشباب الهندي ككل. ويعيش القسم الأكبر من يهود الهند الذين هاجروا إلى إسرائيل في مدن التنمية، خصوصا تلك الموجودة في النقبة والمنطقة الجنوبية مثل بئر سبع وعسقلان وعراد، إضافة إلى بيسان في غور الأردن. ويعيش قسم آخر في المدن الكبرى الثلاث، القدس وتل أبيب وحيفا. بني إسرائيل اسم علم يطلق على مجموعة من يهود الهند كانت تقطن أساسا في منطقة كونكان، ولكنها ابتداء من القرن 18 انتقلت إلى بومباي، حيث أسست أول معبد يهودي عام 1796. ومع حلول عام 1833 كان ثلث يهود بني إسرائيل يعيشون في بومباي. ولا نعرف الكثير عن أصل يهود بني إسرائيل، إلا أنهم حسب روايتهم يعودون إلى ما قبل الميلاد. وقد انقطعت صلتهم باليهودية الحاخامية، ولكنهم بعد احتكاكهم بيهود كوشين تعلموا على أيديهم أصول عقيدتهم مرة أخرى، كما انضم إليهم اليهود البغدادية في القرن 19. ولون يهود بني إسرائيل أميل إلى البياض مقارنة بلون بشرة الهنود العاديين، وهم يرتدون الملابس الهندية ويتحدثون الماراثي، وهي اللغة الشائعة في المنطقة التي يعيشون فيها، ويتسمون أسماء هندية. ونظرا لانفصالهم عن اليهودية الحاخامية لعدة قرون، فإن شعائرهم الدينية تختلف عن شعائر باقي يهود العالم، فهم لا يعرفون التلمود، بل كانوا قد نسوا التوراة بعض الوقت، ولكنهم أعادوا اكتشافها من بعد. ولم يترجم العهد القديم إلى اللغة التي يتحدثونها إلا في بداية القرن 19. ومع هذا فهم يعرفون صلاة الشماع، وللنبي إلياه مكانة خاصة في عبادتهم. ومن عاداتهم الدينية عادة تسمى ماليدة، وهي إعداد طعام خاص يقدم قربانا. وتتلى بعض الصلوات اليهودية في مناسبات مهمة مثل الختان والزواج. وأعيادهم وأيامهم المقدسة هي رأس السنة، ويحتفل به لمدة يوم واحد، ويوم الغفران وعيد الفصح. ولكنهم كانوا لا يعرفون عيد التدشين، كما كانوا لا يعرفون شيئا عن هدم الهيكل على يد تيتوس. وهم يقيمون شعائر السبت والختان وبعض قوانين الطعام، ويمارسون صيام رمضان، وقد يكون هذا الاسم تصحيفا لكلمة رمضان. وكان يترأس الجماعة اليهودية من الناحية الدينية والدنيوية الكجي، وقد أصبحت الوظيفة وراثية حتى صارت كلمة كجي هي اسم العائلة.
وكان يهود بني إسرائيل يعملون أساسا بالزراعة واستخراج الزيت وببعض الحرف اليدوية. وبعد احتلال الإنجليز للهند، خدم يهود بني إسرائيل في الفرق العسكرية الإنجليزية، وعملوا في المهن التجارية والمالية الأخرى، أي أنهم تحولوا إلى جماعة وظيفية في خدمة الاستعمار. وهناك 10% من يهود بني إسرائيل يعملون بالتجارة، ولكن أغلبيتهم العظمى تعمل كتابا في الحكومة والمكاتب الخاصة. ولذا يشار إليهم الآن بوصفهم طائفة الكتبة المغلقة، كما تضم الجماعة بعض الأساتذة الجامعيين. ويمكننا أن نقول إن يهود بني إسرائيل قد استطاعوا الحفاظ على هويتهم من خلال نشاطهم داخل المجتمع الهندي، أي من خلال اندماجهم فيه. ومن هنا فإن بعض أنماط سلوكهم يختلف عن أنماط سلوك يهود الغرب. ورغم أن سمعة الأطباء اليهود جيدة في الهند، فإن أبناء الجماعة لا يترددون عليهم. ونادرا ما يستخدم أرباب العمل اليهود عمالا يهودا، على عكس ما كان عليه الأمر في أوروبا قبل الثورة الصناعية. ونادرا ما يرسل أعضاء الجماعة أبنائهم إلى مدارس يهودية. كما لا توجد نسبة كبيرة من التجار بينهم. ولكن الاندماج يظهر في استيعاب نظام الطوائف المغلقة لأعضاء الجماعات اليهودية، وكذلك في تأثيره العميق عليهم وعلى رؤيتهم للذات وللآخر. فأعضاء الجماعات اليهودية ينقسمون إلى قسمين: اليهود البيض الذين يعتبرون أنفسهم اليهود الحقيقيين والأكثر رقيا، وهم حسب أسطورتهم أبناء العائلات السبع التي وصلت إلى الهند واستقرت في ساحل كونكان. واليهود السود، وهم هنود متهودون أو نتاج زواج مختلط. ويعتبر اليهود البيض أنفسهم في مكانة اجتماعية أعلى من اليهود السود، ويحاولون الحفاظ على نقائهم ولا يتزاوجون معهم، بل ولا يلمسون أدوات الطبخ الخاصة بهم. وقد انعكست الثورة على النظام الطائفي في الهند على بني إسرائيل، إذ إن اليهود السود يظهرون تذمرا من عنصرية اليهود البيض. ولم يتأثر يهود بني إسرائيل بالملابسات الاجتماعية فقط، وإنما نجد أن بعض العقائد الهندوسية وجدت طريقها إلى يهوديتهم. فمثلا كان يحرم الزواج من الأرامل، وكانوا يتصورون أن أكل لحم البقر محرم عليهم، وأن ذلك منصوص عليه في التوراة. وينقسم يهود بني إسرائيل في الوقت الحاضر إلى 3 اتحادات دينية: أولها اتحاد الأبروشيات الأرثوذكسية، وهو مرتبط بالاتحاد الذي يحمل الاسم نفسه في الولايات المتحدة. والثاني معبد الهند المتحد، ويرتبط بالمجلس العالمي للمعابد المحافظة، وليس هناك فارق واضح بين هاتين الطائفتين. وهناك اتحاد ثالث وهو الاتحاد اليهودي الديني، وهو مرتبط بحركة اليهودية الليبرالية الإصلاحية في إنجلترا، ويضم أعضاء بني إسرائيل الذين حققوا مكانة اجتماعية عالية. ولا تختلف شعائر هذا الاتحاد الثالث عن الاتحادين الآخرين، ولذا يظل الاختلاف هو الاختلاف في الانتماء الطبقي للأعضاء. وعندما اتصلت الحركة الصهيونية بيهود بني إسرائيل ليرسلوا ممثلين لهم للمؤتمرات الصهيونية، رفضوا في بداية الأمر، إذ إنهم كانوا في انتظار اليد المقدسة لتقودهم إلى أرض الميعاد. وبعد عدة سنوات، وتحت تأثير الوكالة اليهودية التي بدأت تشرف على أمورهم الدينية والدنيوية، هاجر 10,000 منهم إلى إسرائيل، حيث عانوا من التفرقة العنصرية، وفشلوا في العثور على وظائف، وهو ما اضطرهم إلى الإضراب والمطالبة بالعودة إلى الهند، وقد عاد بعضهم بالفعل. أما الفريق الذي استوطن إسرائيل نهائيا، فقد وطن في موشاف، وهو مكان يقطنه أساسا يهود عراقيون وهنود. وفي عام 1961 أصدر حاخام السفارد قرارا بإيعاز من اليهود البغدادية بالتحقق من أصل يهود بني إسرائيل الذين يودون التزاوج من خارج جماعتهم الدينية الإثنية، لأنه لم يكن متأكدا إن كان أسلافهم قد راعوا القوانين اليهودية في الزواج والطلاق، وكذلك التحريمات الخاصة بالزواج المختلط، وذلك حتى يتسنى للحاخامية أن تقرر إن كان أولادهم شرعيين أم غير شرعيين.
وقد أدى هذا إلى إضراب عام من جانب بني إسرائيل عام 1964، الأمر الذي اضطر الحاخامية إلى تغيير موقفها بالنسبة لهم. ومن أشهر الإسرائيليين المنتمين إلى هذه الأقلية أبي نيثان، وهو من الموافقين على حل الصراع العربي الإسرائيلي سلميا، ومن معارضي سياسة التوسع الإسرائيلية. وقد قابل أبا نيثان الرئيس الفلسطيني ياسر عرفات، وزج به في السجن لذلك السبب. وكان عدد بني إسرائيل في الهند يبلغ 5255 عام 1837، و7000 عام 1881، و14805 عام 1941. أما في عام 1947 فقد بلغ عددهم 17500، ثم هاجرت أعداد منهم إلى الدولة الصهيونية، وهبط عددهم إلى 15000 عام 1960، وإلى 13000 عام 1968، ثم هبط عددهم بعد ذلك إلى 12000. ويبدو أن عدد يهود بني إسرائيل في الهند قد أخذ في التناقص بسبب الهجرة إلى إنجلترا وكندا وأستراليا، إذ بلغ عام 1981 نحو 4000. كوشين مدينة هندية، وتسمى بهذا الاسم أيضا منطقة على ساحل مالابار، تقع جنوب غربي الهند، وهي الآن جزء من ولاية كيرالا. وتضم كوشين جماعة يهودية متميزة تمثلت كثيرا من سمات الحضارة الهندية. وتعود أصول هذه الطائفة إلى عصور قديمة. ويدعي يهود كوشين أنهم من قبيلة منسي، وأنهم وصلوا إلى مالابار بعد هدم الهيكل. وفي حوزة يهود كوشين وثيقة مكتوبة على ألواح من النحاس تتضمن صك الانتماء إلى طائفة النبلاء، وقد منحها الراج الهندي لليهودي يوسف رابان. وحسب ما جاء فيها فإن الصك يعطي يوسف هذا عدة مزايا، فقد أصبح من حقه أن يركب فيلا، وأن يحمى من الشمس بمظلة من مظلات الدولة، وأن تسبقه الطبول والمزامير كلما خرج إلى الشوارع، كما منح قرية أنجوفانا ويتوارثها أبناؤه من بعده. وقد كان يهود كوشين يساعدون الراج في حروبه ضد الإمارات المجاورة، وانضمت إليهم عناصر يهودية جديدة في القرن السادس عشر، فجاء يهود من هولندا وإسبانيا وألمانيا وحلب. وقد وقعت كوشين تحت حكم البرتغاليين، ولكن الراج حمى اليهود من ممارسات البرتغاليين العنصرية، وعين لهم رئيسا. وقد أعقب ذلك مرحلة هولندية كانت تتسم باستقرار اليهود النسبي، حيث تحول بعض أعضاء الجماعة إلى وسطاء تجاريين، ونشأت علاقة بينهم وبين يهود هولندا. ثم جاء الاستعمار الإنجليزي بعد ذلك، وعمق هذا الاتجاه. ويقسم يهود كوشين إلى اليهود البيض واليهود السود. واليهود البيض من نسل يهود أوروبا الذين جاءوا مع الاستعمار، وتزاوجوا مع أثرياء اليهود المحليين، وكونوا طائفة مغلقة متميزة عن اليهود السود. ويشكل اليهود السود أغلبية أعضاء الجماعة اليهودية، أما اليهود البيض فهم أقل عددا، ولون جلدهم مختلف، وهم يدعون أنهم من نسل المهاجرين الأوروبيين، وأن جلدهم قد اكتسب لونه الداكن نتيجة تعرضهم للشمس الاستوائية. أما الفريق الثالث فهو من سلالة عبيد الفريقين السابقين، أو ثمرة العلاقة بين اليهود البيض والسود. ويهود كوشين مستوعبون تماما في مجتمعهم الهندي، فهم يرتدون الأزياء الهندية ويتحدثون لغة المالايالام، وهي لغة سكان الهند الأصليين، ويتحدث اليهود البيض منهم الإنجليزية إلى جانب هذه اللغة. وقد ترك نظام الطوائف المغلقة فيهم أعمق الأثر. ولذا فإن الفرق الثلاثة لا تتزاوج فيما بينها إلا نادرا، ويعيش كل في حي مقصور عليه، ولا يسمح لأعضاء الفرق الأخرى بالسكن فيه. ولم يكن من حق أعضاء الفريق الثالث حتى عام 1932 أن يجلسوا في المعبد اليهودي أو يشاركوا في الصلوات. ويستخدم يهود كوشين العبرية في صلواتهم. وشعائرهم سفاردية مع بعض الأشكال الإشكنازية، نتيجة الهجرة المختلطة في القرن السابع عشر. وكان عدد يهود كوشين عام 1781 نحو 422 أسرة، أي حوالي 2000 شخص.
وفي عام 1968 هاجر اليهود السود، ولم يهاجر من اليهود البيض أحدا، لأن الحكومة الهندية لم تسمح لهم بأخذ أموالهم. ويبلغ عدد يهود كوشين الآن في إسرائيل ما يزيد على 4000، وقد وضعوا تحت الحجر الصحي بسبب انتشار مرض الفيل بينهم. ولا ندري هل اعترفت دار الحاخامية بهم يهودا أم لا، فهم لا يعرفون إلا القليل من التلمود وتراث التوراة الشفوية بشكل عام. ويقال إن عدد يهود كوشين المتبقين في الهند لا يزيد عن 30 فردا. مانيبور منطقة في الهند على حدودها مع بورما، وتوجد فيها جماعة يهودية لا يزيد عددها عن 100 شخص. ويرى يهود مانيبور أن أصولهم تعود إلى يهود الصين، وأنهم هربوا من كايفنج منذ 800 عام أمام الغزو المغولي، ثم استوطنوا الكهوف في الهند الصينية ووصلوا مانيبور في القرن 18. وقد نسي أعضاء الجماعة تراثهم اليهودي، فهم لا يمارسون معظم الشعائر مثل الختان، ولا يعرفون التلمود، ونسوا حتى التوراة مثل يهود الصين. ومن المفارقات أنهم حينما احتكوا بالإرساليات المسيحية اكتشفوا التوراة، وبدأوا يمارسون بعض الشعائر، وإن كان بعضهم يمارس الشعائر المسيحية أو العبادات الوثنية السائدة في المنطقة مع الشعائر اليهودية جنبا إلى جنب. ويذهب يهود بني إسرائيل إلى أن يهود مانيبور ليسوا يهودا، ولذا فإن عليهم التهود إن أرادوا الانضمام للجماعة اليهودية.